اليوم ماشية لل Flohmarkt اللي هو سوق متاع الحاجات المستعملة في ألمانيا. Let's go. كما تشوفوا لهنا، أول ما وصلت هذه أول نصبة جبدوني السيكان، مش normal محليهم، عجبوني. تخيلوا ال sac ب5 أورو. هذا أعجبني ال sac الأحمر، جبدني على الآخر، couleur مش عادي. حبيت نوريكم هذا ال sac الأسود، أما أنا عشقت في الأحمر هذا. اخترت ال sac هذا، محلاه، عجبني على الآخر. ال Flohmarkt هو سوق يعملوه في ألمانيا، الناس تجي تبيع الحاجات اللي ما عادش تستعمل فيهم، معناها مول الحاجة هو اللي تلقاه يبيع، فهمتوا؟ ولهنا جيت المرأة هذيا تعمل في les bandes، عجبوني، محلاها، تعملهم direct قدامك، الوحدة ب 1 euro. شريت منهم واحدة. انا حبيت نوريهم لكم. وهذيا محلاها زاد الكحلة، حسيت خدمتها ياسر منظمة. ولهنا زاد تلقى الألعاب، تلقى كل شيء. ولهنا كما تشوفوا الفناجل هذوما ذكروني بالعهد الملكي هذوكم والقصورات والفازات. ولهنا لقيت الكوريين يفرقوا في التوكبوكي بلاش، فانا مت بالسعاده ومشيت نجري نهز، bien sûr خاطر يعجبني التوكبوكي على الاخر. So happy. الجو عندي توكبوكي.